الإيدز. سنة 1981 مجموعة من المواطنين في أمريكا بدأ يظهر عليهم أعراض غريبة جدا. بعضهم مثلا كان بيخش المستشفى مصاب بنوع معين من الفطريات الرئوية اللي مش بيجي إلا للعيانين اللي جهاز المناعة بتاعهم واقع خالص. الأطباء ما كانوش متعودين يشوفوا المرض ده في ناس طبيعيين عندهم جهاز المناعة بتاعهم سليم. مجموعة تانية بدأ يظهر عليها نوع معين من سرطانات الجلد اسمه الكابوزي ساركوما، ونفس السبب برضه. والاطباء ساعتها كانوا متحيرين جدا، ما كانوش فاهمين ايه طبيعه المرض اللي يقدر يوقع جهاز المناعه بالشكل دوت. لما بدا الاطباء يسالوا العيانين دولت عشان يعرفوا اصل الموضوع جه معاهم منين، اكتشفوا ان معظم العيانين اللي جاي لهم نفس الاعراض اما مدمنين مخدرات او كانوا هوموسيكشوالز، يعني ناس بتقوم بعلاقه جنسيه مع افراد من نفس نوعهم. من وقتها وبدأت كمية كبيرة من الأبحاث العلمية اللي بتحاول تتعرف على المرض دوت والمسبب الأساسي ليه. وإحنا في الحلقة دي إن شاء الله هنتكلم عن أهم النقط الخاصة بالمرض ده. أولا، السبب. بعد كتير من الأبحاث اللي اتعملت اكتشف العلماء إن المرض ده بيسببه فيروس اسمه ال HIV أو ال Human Immunodeficiency Virus، أو فيروس المسؤول عن نقص المناعة عند الإنسان. الفيروس بيدخل الجسم في صمت شديد جدا ويفضل يقزقز كده في خلايا المناعة الخاصة بالإنسان، المريض نايم على نفسه خالص مش حاسس بأي تغير، لغاية نقطة معينة عندها جهاز المناعة بيكون غير قادر على أداء وظيفته في حماية جسم الإنسان، فينهال عليه سير من الأمراض من كل ناحية، ويبقى هدف ممتاز جدا لكل الكائنات الحية من فيروسات وبكتيريا وفطريات. طيب بيتنقل ازاي الفيروس ده بقى؟ الفيروس بيتنقل بشكل اساسي عن طريق علاقه جنسيه مع شخص حامل للمرض، والعلاقه الجنسيه دي مش بالضروره تكون راجل مع راجل زي ما كانوا فاكرين، ممكن كمان يتنقل عن طريق رجل مع امراه او العكس، او ممكن يكون شخص بايسكشوال يعني بيقوم بعلاقه جنسيه مع الجنسين مع بعض. المهم ان في واحد من البارتنرز يكون مصاب بالفيروس دوت وشايل. ممكن كمان يتنقل عن طريق استخدام الحقن الطبيه الملوثه بالفيروس ده، زي ما بيحصل بالظبط مع مدمنين المخدرات اللي بيستخدموا نفس الحقنة فينقلوا المرض من شخص للتاني. ممكن كمان يتنقل عن طريق الاتصال المباشر مع دم مريض شايل الفيروس ده لشخص سليم، أو من الأم للجنين أثناء الحمل. لكن الفيروس مش بيتنقل عن طريق الطعام أو الشراب أو التنفس أو حتى الحشرات زي الناموس مثلا اللي بتيجي تتغذى على دم المريض، أو حتى عن طريق الكيسنج أو الهاجنج. طيب بيبقى شكله عامل ازاي المريض المصاب بالايدز دوت؟ المرض بيمر في الجسم 3 مراحل اساسيه. اول مرحله خالص هي الاكيوت فيز او مرحله دخول الفيروس للجسم. في المرحله دي بيفضل المريض بيعاني من شويه اعراض مشابهه لدور البرد بالظبط، زي الكحه والصداع وارتفاع في درجات الحراره واعياء عام في الجسم. لكن غالبا المريض مش بياخد باله من المرحله دي، وحتى كمان ممكن تعدي على الدكتور، الا اذا كان المريض ناقل دم قريب او داخل في علاقه جنسيه مع شخص ما يعرفوش. في الوقت ده لازم المريض يقلق ويتجه بسرعه للحصول على الرعايه الطبيه اللازمه. ثانيا الليتنت فيز او مرحله الكمون او الخمول. في المرحله دي بقى بيدخل الفيروس لخلايا المناعه الخاصه بالجسم ويفضل يتسلى عليها لمده توصل ل10 سنين او ممكن اكتر من كده كمان. كل ده والمريض مش باين عليه اي اعراض خالص. لكن في نهايه المرحله دي بيبدا المريض يحس بانتفاخ وتضخم في حجم العقد الليمفاويه الموجوده في بعض الاماكن زي تحت الابط او بين الفخذين، ودي بتبقى مدخل للمرحله الثالثه. ثالثا او المرحله الثالثه هي مرحله الايدز. الاول خلينا نوضح مصطلحين. المصطلح بتاع ايدز ده بيطلق على عيان في المرحله الثالثه، يعني مر بالمرحله الاولى والمرحله الثانيه. في المرحلة دي بقى مناعة العيان بتقع تماما وبيبقى معرض لكل أنواع العدوى سواء بكتيرية أو فيروسية أو حتى طفيليات اللي مش بتصيب العيانين إلا إذا كان مناعتهم واقعة تماما في الأرض. كمان بيظهر على العيانين دول بعض أنواع سرطانات الجلد اللي اتكلمنا عليها قبل كده واللي اسمها الكابوزي ساركوما. في الوقت ده للأسف احنا مش بنقدر نساعد المريض، واحتمالية وفاته بتزيد جدا بسبب مناعته القليلة والعدوى المتكررة اللي بتجيله من أي فيروسات أو بكتيريا.
طيب ازاي نقدر نحمي نفسنا منه؟ الحماية بتتقسم لكذا حاجة على حسب طرق انتقال الفيروس. منظمة الصحة العالمية بتوصي باستخدام الوقايات الجنسية سواء الذكرية أو الأنثوية أثناء العلاقة الجنسية مع شخص حامل للمرض، والأبحاث بتأكد إن الوقايات دي بتقلل من احتمالية الإصابة بالمرض لحوالي 80%. كمان استخدام بعض مضادات الفيروس زي حاجة اسمها التينوفوفير في العيانين المصابين بيقلل من احتمالية انتقال الفيروس للطرف الثاني أثناء العلاقة الجنسية. وطبعا مش محتاجين نأكد إن ممنوع تماما استخدام أي أدوات شخصية أو حقن طبية استعملت قبل كده مرة، أو أي طريقة يختلط فيها دم المريض مع دم شخص سليم. وطبعا نقل الدم من أي شخص لا يتم إلا بدون إجراء كافة الفحوصات اللازمة والتأكد من سلامة الشخص المتبرع بالدم. بالنسبة للأم الحامل المصابة بالفيروس ففي برنامج لحماية الجنين من الإصابة عن طريق إعطاء الأم جرعات معينة من مضادات الفيروس وتجنب الرضاعة الطبيعية والاعتماد على الرضاعة الصناعية. طيب نعمل إيه لو حسينا إننا اتصبنا بالفيروس ده نتيجة علاقة جنسية مثلا أو نتيجة اختلاط دم مباشر مع دم مريض بأي طريقة؟ طبعا هنا يلزم التوجه مباشرة والحصول على الرعاية الطبية اللازمة، لأن الاكتشاف المبكر للفيروس بيساعد جدا في العلاج بشكل كبير. وفي الوقت دوت لازم التأكد من وجود، بنبدأ نعمل شوية فحوصات للتأكد من وجود الفيروس في الجسم، وبنبدأ كورس العلاج في أسرع وقت ممكن. طيب بالنسبة للعلاج، بفضل الله في عدد كبير جدا متاح من الأدوية المستخدمة في علاج الإيدز، ومجموعة الأدوية دي بنسميها كلها على بعضها الأنتي ريتروفيرال دراجز، واللي بتشتغل بكذا طريقة. منها مثلا إنها بتمنع دخول الفيروس للخلية، أو في مجموعة تانية بتوقف تصنيع البروتين الخاص بالفيروس، أو مجموعة تالتة بتوقف استنساخ الفيروس أثناء الريبليكيشن سايكل الخاصة بيه. وعلى الرغم ان مفيش علاج نهائي للمرض حتى الان، الا ان الاكتشاف المبكر وبدء كورس العلاج من اهم العوامل اللي ممكن تساعد المريض في زيادة الفاعلية وتأثير الادوية المتاحة. وفي محاولات للوصول للقاح خاص بالفيروس، ولكن للاسف مفيش حاجة منها نجحت حتى الان. كلمة اخيرة بس، ال HIV مش مرض مشيل لصاحبه، ومش بالضرورة ابدا ان الشخص المصاب ب HIV يكون جاله عن طريق علاقة جنسية غير سوية. الناس اللي شغالين مثلا في المجال الطبي زي الأطباء أو الممرضين أو مسؤولين معامل التحاليل كمان معرضين جدا إن هم يصابوا بالمرض عن طريق الاختلاط بدم مريض أو أي حد مصاب بالفيروس دوت. مش بالضرورة أبدا يكون الشخص دخل في علاقة جنسية مع شخص مصاب، فواجب علينا كمجتمع إننا نفهم ده كويس ومنبصص للناس المصابين على إنهم وصمة عار على المجتمع. حابب بس أنوه في الآخر إن الأبحاث في المجال ده لسه شغالة لغاية يومنا ده، واحنا لسه واقفين قدام عظمة وتعقيدات الآليات اللي بيستخدمها كائن بسيط زي ده عشان يقدر يسيطر على أجسامنا بالشكل دوت. وجايز العلم يقدر يقدم لنا حلول جذرية في المستقبل، لكن كل اللي في ايدينا دلوقتي هو اننا نحاول نحمي نفسنا ونتأمل اكتر عظمة الكون بكل ما فيه من كائنات.